السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا شحال تشاط لينا في السيمانة الاولى ديال افريل، وغناخذوا مصروف ديال السيمانة الثانية ان شاء الله. فبقاو معايا وما تنساوش تابوناو. كيف ما قلت لكم اليوم غادي نشوفوا شحال شاط لينا في السيمانة الاولى ديال افريل. Donc غادي نشوفوا شحال بقى ليا في البزطام ديالي. Donc بالنسبة للسيمانه الاولى ديال افريل كيف ما كتشوفوا بقات ليا 50 درهم، وغادي نشوفوا الصرف شحال بقات عندي 15 درهم. Donc المجموع بقات عندي 65 درهم اللي شاطت ليا في السيمانة الاولى ديال افريل. Donc 50 درهم شاطت ليا من l'enveloppe ديال هدى ما استعملتهاش، donc بقات عندي كاملة، و15 درهم شاطت ليا من l'abonnement ديال الويفي والتليفون. Donc غادي ندوزو دابا هاد الفلوس هادو غادي نديروهم في ال classeur ديال الفواتير في enveloppe rollover فين كنديرهم ديما حتى الاخر ديال الشهر، وعاد كنشوف شنو ندير بهم. Donc كيف ما قلت لكم غنديروهم في l'enveloppe ديال rollover، غنديرو 65 درهم. Donc هو باقي خاوي حتى يلاه اول سيمانه دابا بدينا، وغادي نقيدو في هاد la liste هادي جديدة ديال افريل. Donc غادي نسجل هنايا في هاد la liste هادي هادشي اللي شاط ليا. Donc السيمانة الاولى ديال افريل شاطت ليا في التليفون 15 درهم، وشاط ليا في هدى 50 درهم. Donc 50 plus 15 هي 65 درهم اللي شاطت ليا في السيمانة الاولى ديال افريل. وقبل ما ندوزو باش ناخذوا المصروف ديال السيمانة الثانية ديال افريل، ما نساوش نسجلوا هادشي في la liste ديال الشهر اللي هي هادي. Donc غنسجل فيها هادشي اللي خسرت واللي شيطت، ومن بعد غناخذ المصروف ديال السيمانة الثانية ديال افريل. Donc بالنسبة للسيمانه الاولى كانت في ال budget ديال البوس 70 درهم خسرتها كاملة ما شيطت منها والو. في les courses اولا meals كان ال budget zéro وما خسرت والو، donc بقات zéro. بالنسبة l'enveloppe ديال هدى ال budget كان هو 50 درهم بالنسبة للسيمانه الاولى، ما خسرتهاش، ما خسرت منها حتى شي حاجة، donc بقات كاملة 50 درهم. وبالنسبة للويفي والتليفون donc خسرت 35 درهم في التليفون، شاطت ليا 15 درهم. وبالنسبة للويفي راه خسرتها كاملة، غادي نرجع ليها من بعد باش نقيدها. وغادي نعمرو هنايا ال rollover. بالنسبة لل rollover السيمانة الاولى ال budget ديال السيمانة كان هو 70 درهم زائد 50 درهم اللي هي 120 درهم، وغادي نقيد معاها حتى التليفون والويفي اللي هو ال total ديال ال budget ديالو 250 درهم. شحال خسرت؟ خسرت 70 درهم في transport. وبالنسبة للويفي التليفون في المجموع خسرت 235 درهم وشاطت ليا 15 درهم. Donc خسرت كيف ما قلنا 70 درهم في بوس و 235 درهم ما بين ويفي وتليفون، وشاط ليا 50 درهم و 15 درهم اللي هي المجموع ديالها 65 درهم. Donc هادشي اللي شاط ليا في السيمانة الاولى ديال افريل. ودابا غندوزو باش ناخذ مصروف السيمانة الثانية. Donc بالنسبة transport غادي ناخذ 60 درهم، بالنسبة لل meals راه zéro puisque باقي رمضان، وبالنسبة للهدى كناخذ 50 درهم كل سيمانه. Donc قلنا من voiture غادي ناخذ 60 درهم، بما انني ما عنديش الصرف donc غادي نرجع ليها من بعد. كورس ما غناخذ والو، ومن l'enveloppe ديال هدى غناخذ 50 درهم. ودابا غادي نرجع l'enveloppe ديال voiture. Donc غادي ناخذ منه 110 ديال الدراهم وغادي نرجع 50 درهم، هكا غنكون خديت 60 درهم. Donc غناخذ هاد 110 وغادي نرجع 50 درهم. وهذا غادي يكون هو المصروف ديال السيمانة الثانية ديال افريل اللي هو 110 ديال الدراهم اللي غادي نصرفها ان شاء الله في هذه السيمانة الثانية، وغادي نشوفوا شحال غادي نقدر نشيط منها. صراحة انا كان بالطريقة هذه كنتحمس بزاف للبداية ديال السيمانة والاخر ديال السيمانة باش نشوف شحال خسرت وشحال شيطت، ويعني هادشي كيحمسني وكيخليني انني نزيد نبغي نشيط. ودابا كنكون وصلنا هنايا لنهاية الفيديو. كنتمنى ان الفيديو كان الاعجاب ديالكم وتكونوا حتى نتوما غادي مزيان في المصاريف ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.